هذا البرنامج برعاية البنك الأهلي المصري، بنك أهل مصر. تصريح ملالات وجلسات مجلس شعب ورنوي اقتصاد وسياسة كل يوم جديد في مصر بساعة. ودلوقتي مصر بساعة مع الكاتب الصحفي محمد علي خير برعاية البنك الأهلي المصري. الأخبار مصرنا للسبت للأربع على راديو مصر بساعة. اهلا بيكم. عندي خبر جميل جدا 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 لحضراتكم كلكم كمواطنين، لكن مش هقوله، هشوقكم شويه، هقوله لكم في نهايه المقدمه، بس هو خبر حلو. نبدا بقى بالايه، بالكام خبر اللي حصلوا في ال 24 ساعه اللي فاتوا واللي محتاجين تعليق بسرعه. اول خبر عن رغبه عدد من رجال النظام السابق في التصالح ورد الاموال اللي خدوها او المديونيه اللي عليهم. الناس دي بالمناسبه هي رشيد محمد رشيد ويوسف بطرس غالي ورجلي الاعمال حسين سالم وياسين منصور. اللي اعلن الخبر ده هو المحامي العام الاول لنيابات الاموال المستشار مصطفى الحسيني، وده بعد ما المستشار الدكتور محمد ايوب المحامي العام بنيابه الاموال العامه العليا ما تلقى مراسلات، استلم جوابات يا اخوانا من رجال مبارك اللي انا ذكرت اسمائهم. الجوابات دي رجال اعمال بيبدوا فيها رغبتهم في التصالح مع الدوله المصريه وتسويه مديونياتهم. النيابه بصراحه عجبتني، ليه؟ لانها كانت عمليه جدا وايجابيه جدا، راحت رده باخطابات مكتوبه قالت فيها انها موافقه على طلبات التصالح بشرط ان التصالح لن يتم مع اي حد من مسؤول النظام السابق ايده ملوثه بدم الشهداء. بصراحه احنا في برنامجكم مصر في ساعه ايدنا ودعينا للتصالح في قضايا الفساد المالي وليس قضايا الدم او قتل الشهداء، خاصه ان في بلاد كتيره قامت فيها ثورات وتغيير سياسي كبير عملت كده. يعني احنا ما بنعملش اعجوبه ولا اختراع، بلاد زي مين؟ زي جنوب افريقيا. بس انا بصراحه شايف اننا بنضيع الوقت في قضيه الاموال المنهوبه. ما تنسوش ان فات سنتين على الثوره ولحد النهارده ما رجعش دولار واحد من الفلوس اللي اتهربت بره. فيا ريت النيابه تبدا تشتغل على موضوع التصالح زي ما عملت في هدايا جريده الاهرام. عارفين حضراتكم جريده الاهرام كانت بتدي كل سنه في خلال السنوات الماضيه لهدايا كبيره جدا لقاده نظام مبارك ومنهم مبارك نفسه. النيابه لما حققت مع المتهمين دول قالوا له خلاص تعالوا تمنوا ثمن الهدايا ونسددها، وسددوها وهي دار ما دخلت شهر. علشان كده انا يعني بقترح ان احنا نقول موافقين على التصالح على استرداد اموال الشعب المنهوبه باستثناء قضايا الدم. لكن بصراحه المفاجاه بقى ان رغم كل التصريحات الرسميه المنسوبه لقيادات النيابه واللي انا ذكرتها بالاسم، يعني ما بألفش، الا ان النائب العام المستشار طلعت عبد الله طلع ونفى صحه الانباء دي، طلع ونفى صحه انباء عن قيام عدد من رموز نظام مبارك بتقديم طلب للتصالح. طب يا ترى هنصدق مين بقى؟ هل النائب العام ولا النواب اعضاء النيابه اللي قالوا الكلام ده؟ وكلكم في النيابه ناس كمل. الاهرام النهارده صحيفه الاهرام ما كانش قدامها الا انها تحط عنوان للكلام ده، قالت فيه ايه بقى؟ تضارب تصريحات النيابه حول تسويه ديون عز وغالي ورشيد. طب تعالوا نفترض جدلا ان عز ورشيد وغالي ما قدموش طلب تصالح. طب واحنا هنحط ايدينا على خدنا؟ طب ما نبادر احنا نعرض عليهم، نقول لهم تعالوا نقعد مع بعض، ابعتوا المحامين بتوعكم، رجعوا فلوسكم ونعمل تسويه، طالما ايديكم ما تلوثتش بدم الشهداء. يعني بالعقل كده يا اخوانا، نرجع الفلوس اللي اتاخدت مننا ولا نروح نستلف من طوب الارض ومن الدول الاجنبيه؟ العقل يا اخوانا، ويا رب السياسه ما تدخلش في الموضوع ده. ولو حضراتكم ليكم تعليق سواء برفض المصالحه مع رموز مبارك او تأييدها، يا ريت تتواصلوا معانا، اتصلوا بينا من اي تليفون محمول على رقم 26 59، ابعتوا رسائلكم على رقم 92 17 6. ولسه هشوقكم للخبر الجميل اللي انا بحمله ليكم النهارده، وهو خبر انفراد قبل بقى كل الفضائيات والجرايد والصحف. خبر خاص جايبه لكم مصر في ساعه، هقوله في نهايه المقدمه برضه. تاني خبر عاوز اعلق عليه النهارده يتعلق بكارثه تصادم قطاري البدرشين اللي نتج عليه عنها وفاه 15 مواطن غالبيتهم من شباب مصر وجنود الامن. وزيره التامينات اعلنت انها هتصرف 10,000 جنيه لاسره المتوفي.
وانا النهارده عاوز افكر سياده الوزيره اقول لها ان كارثه قطار اسيوط اللي فات لما دهس اتوبيس مدرسي وكان فيه ولادنا التلاميذ، الحكومه صرفت لكل اسره طفل متوفي 50,000 جنيه، ورئيس الجمهوريه صرف 30,000 جنيه، وبالتالي لازم الدوله فورا تصرف 80,000 جنيه لاسره كل متوفي. ما هو لازم نسوي بين الناس. اي نعم الفلوس مش هترجع اللي راح، لكن على الاقل تضامن. انا قبل ما ادخل برنامج عرفت ان الحكومه اعلنت انها تصرف 30,000 جنيه، لكن لا، الحق حق ان يتبع، على الاقل 80,000 جنيه اللي قلنا فيه قبل كده. خلينا بقى نتكلم، بنقول ان كارثه او الموضوع الازلي بتاع حوادث القطارات دي قلنا قبل كده انها تتكرر كل شويه طول ما المنظومه كلها فاسده، بس علشان ما فيش حد في الدوله للاسف او الحكومه وقف قدام حادثه مزلقان اسيوط اللي حصلت من 3 شهور، فتكررت حادثه البدرشين، لان للاسف ما فيش رؤيه نتعامل بيها مع حوادث القطارات. ده تاني خبر بعلق عليه، ولسه هشوقكم للخبر الثالث، الخبر الانفراد اللي انا اقوله لكم في نهايه المقدمه. ثالث خبر بقى هنعلق عليه اللي هو اختفاء السولار في محطات البنزين. الموضوع تطور لخناقات كبيره بين اصحاب السيارات، خاصه ان الطوابير بقت بالكيلومترات. مصر بالفعل مقدمه على وضع مش كويس، مش عايز استخدم كارثي وحاجات ترعبنا شويه، بس وضع مش كويس في مساله نقص الوقود او الطاقه، ومحتاجه رؤيه وحلول عبقريه. بس هتيجي منين واحنا ماسكين في خناق بعض؟ هو ليه كمان بقى عندنا احساس ان مشاكلنا بتتحل على ايد موظفين مش متخصصين عندهم خبرات ورؤى ذكيه؟ وانا بصراحه مش مطلوب مني ان انا اقدم حلول لمشكله السولار، انا مش متخصص فيها، بس ياما قلنا في البرنامج ده يا حكومه مطلوب عقد مؤتمر اقتصادي يضم خبرائنا في كل مجالات الاقتصاد، ونحط مشاكل مصر قدامهم على الترابيزه ونشرحها ونناقشها، وبعدين نعمل خريطه طريق نقول للشعب هنصلح ايه وهنعمل ايه. اخر حاجه عاوزها النهارده، وده تعليق مهم جدا ارجو ان احنا ننتبه ليه، ويا ريت حد مسؤول في الحكومه يكون سامعني، او يا ريت حد من مؤسسه الرئاسه يكون سامعني. احنا في شهر يناير، وكل يناير الدوله المصريه واخده 7 يناير اجازه رسميه لكافه مؤسسات الدوله المواطنين بمناسبه عيد الميلاد المجيد باخواننا المصريين المسيحيين. طيب احنا عارفين ان المعاشات بتتصرف يوم 10، ولينا اخوه مسيحيين عيدهم يوم 7 يناير. هل ينفع انهم يدخلوا على العيد ويصرفوا المعاش بعديها ب3 ايام يوم 10؟ طب ما احنا كمسلمين في مصر لما بيبقى يجي علينا عيد الاضحى او عيد الفطر الحكومه بتسرع وبتبدر في صرف المرتبات والمعاشات. علشان كده انا بوجه رساله خاصه الى السيد رئيس الجمهوريه، السيد رئيس الوزراء، السيد وزير الماليه، اي سيد في الدوله له علاقه بهذا الموضوع، عايزينه لو سمحت ابتداء من يناير القادم يتم صرف المعاشات بحد اقصى يوم 2 أو 3 يناير، علشان المصري المسيحي يصرف ويعيد زيه زي اخوه المصري المسلم. خلونا بقى في موضوعنا النهارده. احنا النهارده هنناقش في 3 حلقه متواصله من البرنامج الحديث عن امن الطاقه وامن الغذاء، وعدد من حضراتكم طلب مني على صفحه البرنامج على الفيسبوك اللي انا عاوزكم تتواصلوا معايا فيها مصر في ساعه، ان اوصل كلام الدكتور الخبير نادر نور الدين للحكومه او مؤسسه الرئاسه. واعتقد ده بصراحه ان مش ده دور الاعلام، دور الاعلام ان هو يطرح القضايا ويستضيف المتخصصين للحديث عنها، ومؤسسات الدوله وعلى بلاطه بتسمع كل حاجه بيقولها الاعلام او بتكتبها الجرايد، بدليل القضايا اللي عماله ترف ضد الاعلاميين، اللهم اجعل كلامنا خفيف عليهم. القضايا دي بتاكد ان مؤسسات الدوله صاحيه وبتسمع دبه النمله سواء في راديو او تلفزيون او في جورنال، واكيد انهم سمعوا الحلقات. بدليل ايه؟ ان مسؤول حكومي اتصل بيا قبل ما اطلع على الهوا بدقائق وقال لي احنا تابعنا حلقات دكتور نادر نور الدين امبارح واول امبارح، وسيتم دراسة كل ما قالوا، وقال لي ان فعلا الحكومة المصرية حاطة خطة لزراعة 3.2 مليون فدان قمح، وان احنا السنة دي مستهدفين ان احنا ننتج 10 مليون طن قمح ونستورد 5، وكده يبقى احنا زودنا الانتاج عن العام الماضي في حدود 3 مليون طن قمح. قلت له لو سمحت يا سعادة المسؤول الحكومي سيبك من التصريحات التليفونية، تشرفوني كده مشكورين. اي حد مسؤول في وزارة الزراعة يجي ويجيب معاه الخريطة كده
ويقول لي في الحته الفلانيه اتزرع كذا، في الحته الفلانيه اتعمل كذا، بس كلام في المرسل ده شبعنا منه. مستنيين الخبر صح اللي انتوا عايزين تسمعوه مني؟ طيب هقوله لكم بعد الفصل عشان المقدمه طولت، وعلشان انتظر دكتور نادر نور الدين واقول لكم الخبر المفرح اللي وعدتكم ان انا اقول لكم عليه. سمح بس الواحد بقى لازم يقول الخبر المفرح اللي جايبه النهارده. وزاره الاسكان ستعلن خلال 3 ايام بالظبط عن تسليم او طرح عدد 250,000 وحده سكنيه، يعني 250,000 شقه، 250,000 شقه جاهزه للاستلام خلال هذا العام. يعني اللي هيدفع الفلوس هيستلم بحد اقصى نهايه هذا العام اللي هو ديسمبر. طب المقدمات كام يا شباب يا حلوين؟ 5000 جنيه، 5000 جنيه. ويمكن تقليل هذه المقدمه. القسط الشهري لن يتجاوز مئات الجنيهات، اقل من 500 جنيه. سعر الوحده بالكامل لن يتجاوز 45,000 جنيه، وهتقسطوا تقسيط طويل المدى. 250,000 شقه، 250,000 شقه وزاره الاسكان هتطرحها خلال 2 أو 3 حد اقصى السبت الجاي. فالخبر ده بينفرد بيه برنامج مصر بساعه، وقلت نحاول نجيب لكم خبر حلو بدل الحوادث والدنيا اللي مطربقه حوالينا اليومين دول. يا رب ده يكون خبر مفرح ويحل مشاكل كتير من الاسر ومن الشباب. وانا ايضا ناوي باذن الله تعالى ان انا استضيف احد المسؤولين بوزاره الاسكان، سواء وزير الاسكان او نائبه، علشان يخص البرنامج بكافه التفاصيل في هذه الوحدات. يبقى احنا بنقول في 250,000 وحده سكنيه، المواطن المصري هيعمل استمارة حجز ب5,000 جنيه، ويمكن ان ال5,000 يكونوا 2000 أو 3 مع قسط شهري بسيط جدا لا يساوي ايجار شقة الان. المساحات والكلام ده للامانة لسه لم احط بها علما، بس حبيت اقول لكم خبر كويس. خلوني بقى ارجع ضيفي في الاستوديو الاستاذ الدكتور نادر نور الدين. اهلا بيك دكتور نادر. اهلا وسهلا. وبشكرك على تشريفك معايا ال3 ايام المتواصله، وانا عارف ان حضرتك جاي النهارده من الجامعه والدنيا زحمه، بس عايز اقول لحضرتك حلقاتك معانا يعني مثمره، وعدد كبير جدا من المواطنين والمستمعين علقوا معايا على صفحه البرنامج. والنهارده زميلنا الاستاذ محمد حساب في الاهرام المسائي اشار الى الحلقات دي وطالب الدوله انها تهتم بيها، وايضا وزاره الزراعه يعني اهتمت بالحلقات، وسيشرفنا الاسبوع القادم وزير الزراعة للحديث والتعقيب بشكل إيجابي عما حضرتك طرحت. الحمد لله رب العالمين، ربنا يجعلنا دايما مفيدين، ان احنا كلنا ولاد بلدنا مصر، ويهمنا ان احنا نقدم كل علمنا وكل خبرتنا لصالح نهضة بلدنا في الاول وفي الاخر اللي احنا بنعيش فيها، وولادنا وعيلتنا كلها بتعيش فيها. يا رب نكون حاجة مفيدة ان شاء الله. امين يا رب. حضراتكم بفكركم برسائل بتليفون، ببعتوا رسائلكم على رقم 92 17 6، وابعتوا اتصلوا بيا من اي محموله على 26 59. اي تفاصيل بقى تتعلق بالشقق السكنيه ناجلها النهارده، بس انا هكتبها لكم النهارده على صفحه البرنامج مصر في ساعه على الفيسبوك. اللي هيخش يعمل لايك هيلاقي الخبر مكتوب، اللي مش هيخش يعمل لايك على الفيسبوك مش هقول له الخبر. عايزين نزود اللايك، احنا لحد دلوقتي مش عارف 9500 ما شاء الله، نقفلهم 10 بس النهارده على الخبر ده يعني. ما شاء الله فعلا تستحق. دكتور نادر نور الدين، احنا امبارح تعرضنا وناقشنا كيف نحقق الاكتفاء الذاتي من المحاصيل الرئيسيه اللي بنستوردها. النهارده مخصصين بقيه الحلقه للحديث عن امن الطاقه، نعم، اللي هو الوقود الحيوي. دول العالم دلوقتي هتاخد الفائض الغذائي، الدول الغنيه، نعم، بدل ما تصدروا لينا والدول اللي محتاجه عندها نقص غذائي هتدخله في مصنع ولا ماسوره يطلع لها بترول. صحيح. طيب حضرتك عشمتنا وقلت لنا من خلال علمك الغزير ان مصر غير انها قادره على تحقيق الاكتفاء الذاتي من محاصيلها الزراعيه خلال 5 سنين، هي ايضا قادره انها تدخل في مجال انتاج الوقود الحيوي، بما يسمح لنا ان ما يبقاش عندنا ازمات سولار والكلام. صحيح تماما. الميكروفون مع حضرتك.
شوف هو حضرتك، هي الزراعه دي يعني زي ما بنقول عليها البدايه والنهايه. يعني الانسان عرف الطاقه والاضاءه من الزراعه، من التحطيب. لما كان بيروح الغابات يحطب ويجيب الحطب عشان يولع النار، بدا بعد كده يعرف انه ازاي يطهي طعامه على النار، وبعدين النار لقاها بتدي ضوء. فكما بدا الطاقه والحصول عليها من الزراعه تعود مره اخرى الى الزراعه بعد عصر البترول الذي قارب على الانتهاء. نعم. فهي ببساطة يعني العالم مهتم بالوقود السائل، زي ما قلت لحضرتك امبارح. يمكن زميلنا المستمع اللي قال طب ما احنا عندنا الشمس والرياح، قلنا ايوه فعلا، ودي برضه في خططنا لزياده انتاجنا من الطاقه، بس دول هيولدوا كهرباء. انما احنا محتاجين كمان وقود سائل بقى عشان السيارات والنقل والسفن اللي بتجيب لنا الاكل اللي بنستورده من بره، لان المدن هتاكل منين لو ما كانش في سيارات تنقل؟ يعني يوم ما تحصل ازمه سولار كل الخضروات بتزيد اللي في السوق. طبعا. ليه؟ لان الخضار في الارض في النوبريه، او مين اللي هيجيبوا القاهره؟ ما القاهره ما بتزرعش اكلها، بتجيبه من بره. بتكلم على 18 مليون روح. يبقى اذا النقل كمان من العناصر المهمه قوي في الامن الغذائي. يعني حتى في تعريف الامن الغذائي من ضمن الحاجات انه يكون النقل سهل والطرق امنه. نعم. يعني اللي بنسميها سهوله الحصول. فلو جينا نتكلم على البديلين اللي العالم مهموم بيهم قوي، بديل للبنزين وبديل للسولار، هم دول اللي مشغلين كل السيارات اللي في العالم كله، الاثنين دول. وبعدين انتجوا كمان البيوجاز عشان يبقى كمان بديل للبوتاجاز، ويقدر في الارياف تطهي على غاز طبيعي ايضا مستخرج من المنتجات الزراعيه. لو جينا نتكلم الاول على بديل البنزين، بديل البنزين يصنع حاليا في العالم يسموه البايو ايثانول او الايثانول الحيوي. اي محصول نشوي او سكري، يعني زي قصب السكر مثلا، زي السكر طالع من البنجر السكر، زي بقى البطاطس، زي البطاطا، زي الكسافه، زي حاجات اي حاجه زي الذره. يعني الذره مثلا الولايات المتحده والصين يصنعوا الايثانول من الذره، البرازيل والهند يصنعوه من قصب السكر، الاتحاد الاوروبي يصنعوه من بنجر السكر. يبقى اي محصول نشوي او سكري قابل اطلع منه بديل للبنزين، البنزين الحيوي بقى اللي احنا بنسميه الوقود الجديد. وده مش هيبقى ملوث للبيئه، مش كده؟ ده كمان من ضمن الصفات بتاعته انه بيقلل نسبه تلوث البيئه بنسبه تصل الى 90% في بعض الانواع. بمعنى ان البنزين مثلا العادي ده بيطلق كميات كبيره جدا من الرصاص في الهواء الجوي، والرصاص ده بيعمل بقى فشل كلوي، وبيعمل ضغط على المخ، وبيعمل عصبيه ورفع ضغط دم، وبوظ الكلى، وحاجات كتيره قوي. الرصاص والكادميوم وكل الشوائب اللي موجوده في الوقود، هذا الوقود لانه خارج من الزراعه اللي ربنا خلقها واللي ربنا وهبها لنا، ما بيعملش، ملوش هذا التلوث. حتى انبعاثات الاكاسيد الاساسيه، يعني زي اول اكسيد الكربون. يعني انت لما تلاقي عربيه بتدخن تلاقي الناس مخنوقه اللي وراها. ليه؟ علشان اول اكسيد الكربون ده اللي طالع، اللي بيسموه الغاز القاتل الخفي. يعني انت تسمع ساعات لو ناس بتتدفى مثلا كده ويموتوا وهم قافلين بسبب هذا الغاز. ايضا الوقود الحيوي لا يحتوي على لا اول اكسيد كربون ولا نيتروجين ولا كبريت. الثلاثه دول ملوثين جدا، بالاضافه طبعا زي ما قلنا الرصاص اللي هو قاتل قوي، التلوث بالرصاص. هتوقف. نعم. بس اخد مستمع كريم واقف على التليفون بقاله كتير. استاذ هاني اتفضل. اهلا بيك. اهلا بحضرتك محمد. بص حضرتك، انا يعني مش عاجبني خالص موضوع الوقود الحيوي ده. حضرتك لو دخلت على النت ببساطه جدا وكتبت رفعت همام، اوكي، استاذ رفعت همام واخد براءه اختراع في انتاج الطاقه الكهربائيه من الجاذبيه الارضيه. اوكي، اظن هذه الطاقه لا تفنى ولن تفنى الا لو الارض كلها افنت معاها. اوكي، فحضرتك يا ريت يعني بدل ما بنتكلم على الوقود الحيوي وازاي ان احنا نستخرج الحاجات دي من غذائنا اساسا، اوكي، استاذ رفعت همام لما زهق من المسؤولين اللي هنا في مصر راح سافر لبنان، وهناك استقبلوه بحفاوه جدا. حضرتك لو دخلت على اليوم السابع والاخبار وعلى كل النت هتلاقي الكلام ده كله موجود. اوكي، فانا ليه يعني انا مثلا واحد مصري، انا لو وزير في الطاقه دلوقتي او وات ايفر بيسموه ايه، ماشي، انا ببساطه جدا انا ممكن الراجل ده اخد منه، اشتري منه براءه الاختراع. انا مستعد ان انا اشتريها. طب عفوا مصري. استاذ هاني، احنا كمان اتكلمنا على انه كل الحاجات دي سواء طاقه جوف الارض او طاقه الجاذبيه بتدينا كهرباء.
انما احنا النهارده بنناقش الوقود السائل اللي بيمشي عربيتك واللي بيجيب لنا عربيات النقل. لغايه النهارده ما فيش سيارات تمشي بالكهرباء. اوكي، العالم كله لو حضرتك دخلت برضه على النت، ما اعرفش انتوا ليه بعاد على النت قوي يعني كده، لو حضرتك دخلت على النت هتلاقي ان كل العالم دلوقتي بيتجه ان هو يعمل بالهيدروجين بالميه، وان هو بيتجه ان هو يعمل بالكهرباء. اوكي، وسرعه العربيه في الهند تقريبا وصلت 50 كيلو، فبيحاولوا يطوروها. اوكي، الموضوع ده يعني ده يعني قتلوه بحثا بره. طب استاذ هاني عايز اسال سؤال. عندنا واحد مصري اخترع من الجاذبيه الارضيه حضرتك، لو ببساطه جدا الجهاز اللي عمله يمشي البيت كامل تكييفاته كامل حاجته ماشي، ما ياخدش رف فوق الثلاجه. متاكد حضرتك كده؟ طيب. يعني متخيل موقف زي كده ممكن يعمل؟ طب عايز اسال سؤال، ليه دول العالم المتقدم زي امريكا واليابان وبريطانيا مصره انها تتجه الى الوقود الحيوي وما تاخدش حاجه من الجاذبيه؟ انا مش عارف، بس احنا ماشي قدامنا واحد معاه براءة اختراع. اوكي، ليه ما نجيبوش ونتكلم معاه ونشوف؟ يا جماعه مصر ممكن تشتري البراءة الاختراع ده بمليار جنيه ماشي. يا عم الشعب يلم لو في فايده ليه. ايوه، ما انا بقول لحضرتك انا ممكن يعني أنا بس لو الواحد بعت له الجهاز ده ب 1000 جنيه حطه في بيته فوق الثلاجه. طيب. ماشي، غذى بيه بيته كله طول حياته. اسمع ان احنا هناخد تعليق من دكتور نادر نور الدين، لكن احنا كده دخلنا على وقت الموجز. نسمع الموجز ونسمع بعدين التعليق. انا من سكان الحومديه، من سوء حظي اني كنت موجود على المحطه وقت الحادث المروع، حاجه بشعه بكل المقاييس، مش قادر اوصف لك. انا مش هعرف انام تاني من الكوابيس ومنظر الاشلاء. اتمنى على كل القوى السياسيه مؤيدين المعارضين ان يتفقوا لصالح ولادنا ولصالح الوطن. ده عادل حسن. يا عم خير، هو ينفع وزير الداخليه الجديد يقفلوا له شارع ويتم اغلاق الممر؟ لو حدث ده انا ارفضه يعني. مساء الخير يا استاذ محمد، وبحييك على اسلوبك الراجل المغلف بخفه الروح المصريه. وليه سؤالين لو تسمح. هل انت ابن الروائي علي خير المغربي؟ لا، انا مش ابن الروائي. ابويا علي خير ده كان احد علماء الازهر الشريف بس. وما هو موعد برنامجك التلفزيوني وعلى اي قناه مع وافر تقدير واحترام ده دكتور ايمن عامر؟ ساعتها هقول ده وهكتبه على صفحه البرنامج يعني، لكن قريبا باذن الله تعالى هيحصل ده خلال يمكن اسبوعين او 3 باذن الله تعالى. بس لن يتوقف برنامج ان شاء الله راديو مصر في ساعه الا اذا قرر راديو مصر ان هو يمشيه. بس انا قاعد باذن الله، واذا مشاني هجيب ولادي ومراتي وكل احبائي ومعايا دكتور نادر ولا معاك ونبلطق في الاستوديو ونعتصم. محدش هيقدر يمشيني لا مؤاخذه. شكر خاص لوزاره الداخليه على جهدهم في ازاله جميع الاشغالات في محطه مترو فيصل. هذا شكر واجب. جمال امين، اتمنى ان يتكرر هذا في جميع المحطات يعني. على الراي المثل ان بيت ابوك وقع حوش له منه قالب، ده سواق تاكسي. ايه اللي وقع بس عشان تحياتي لشخصك المحترم، والرجاء منك استضافه الخبير الاقتصادي الدكتور كذا بس ما قاليش اسمه. سيدنا محمد لما دخل المدينه المنوره قال لكل من ظلم اذهبوا فانتم الطلقاء. انا حسب معلوماتي ان هو عندما ذهب مكه المكرمه وفي عام الفتح صحيح، وليس المدينه المنوره. احمد شعبان بيقول ده كلام منطقي جدا، واي عاقل في مصر يؤيد التصالح. موافق اتصالح مع النظام السابق، ده صلاح رمضان. انا اتنصب عليا من شركه المحمول بس انا بعت رساله واحده وما رضيتش اكمل. والله انت راجل، انا اتنصب عليا في 20 رساله. وبيقول لي والنبي انت مش مكسوف لنفسك وانت بتقول نبادر ونروح لعز عار عليك. يا سيدي انا لا قلت لا نروح لعز ولا لابراهيم عز ولا لخالد عز. انا قلت خبر النيابه قالت كذا كذا كذا، وقلت رايي، وهضحك عليكم هقول لكم كلام حنجوري ما ياكلش عيش. بقول لك لا، نتصالح في ايه؟ ما عدا قضايا الدم، الفساد المالي. زي طب ما احنا اتصالحنا في الهدايا اللي قدمتها مؤسسه الاهرام لمبارك والوزراء. عملوا هدايا مثلا ب 18 مليون، تعالى ادفعهم وامشي يا عم. ليه؟ لانها مش حاله واحده. اصل لو حاله واحده هنطبق قانون. انت قدام نظام عام كان كله مليء بالفساد. ما هي مكاسب الثوره؟ هي فوضى. ارفض التصالح من اجل المبادئ وارساء دوله القانون. ده وجهه نظرك. المفروض ان يكون في قضاء نزيه وشريف يجيب فلوس مصر بالحراميه. وده امجد المنجي. بنقص الاموال دي فلوس كتير ضاعت، اعدموهم افضل. ده مروان ابو طماعه. ما فيش حد بيعدم بالمناسبه في قضيه فساد مالي، القانون ما بيعملش ده. انا بعزي اهالي حادث القطار، معك حق، وباسم البرنامج وباسم اسره راديو مصر، وده اللي زعوه في النشره، بيعزوا فعلا
الاهالي اسر الضحايا. بس خلينا نكون عمليين، نقول للحكومه زي ما دفعتي 80,000 لاهالي الضحايا حادث اسيوط، ادفعوا 80,000، وده طبعا مش هيرجع حاجه. سعيد خاطر فعلا يا خير، انا من المطريه الفكهانيه سرق ومش عارف ايه، ما جابليش الباقي. السلام عليكم، يا تعب قلبك ريح دماغك، ولا سولار ولا قمح ولا كهرباء ولا ميه، مفيش حكومه واحده حكمت مصر واهتمت بالناس، وهنفضل بلدنا كده على طول. انا بقالي 3 سنين مقدم مشاريع للقضاء على العشوائيه ومفيش حد. استاذ محمد، منين بتقول نعمل مصالحه مع رجال مبارك، ومنين بتسخن بتوع قطار البدرشين ياخدوا 80,000 ده بدل 30؟ ده دكتور سعد الحيس. لا انا ما بسخنش حد. المساواه، الحكومه صرفت 80,000 جنيه لضحايا اسر ضحايا الاطفال اللي ماتوا في حادثه قطار اسيوط، فبنقول ندفع اللي ماتوا النهارده لاهاليهم 80,000 جنيه بس. هاخد ابراهيم على التليفون بس لمده نص دقيقه. ابراهيم اتفضل يا استاذ ابراهيم. السلام عليكم يا باشا، بسلم على حضرتك. اهلا بيك. عايزينا للضحايا البدرشين. نعم. سريعا كده، انا يعني مش هتكسف اقول ان انا من الفلوس. ماشي. يعني هنكسر القاعده ان انا مش من الاخوان او من الاخوان، انا من الفلوس. اتفضل. محتاج الوقت الراهن دلوقتي، لازم نلم الشمس. انا كنت قلت لك نص دقيقه، بس عشان انت بالفلول هدي لك دقيقه. الله يكرمك. ماشي. شوف يعني هي دي المساواه. محتاجين نلم الشمل كلنا. مفيش حد في الدنيا حلو ووحش، اكيد الحزب الوطني في حلو وفي الوحش. اكيد. نلم الناس اللي هم محتاجين يتصالحوا، اللي ما كانوش وحشين، اللي القضاء هو اللي يحكم. انت وحش، القضاء هو اللي هيقول انت حلو. نعم. تعالى اديني فلوس، لان احنا ظروفنا لازم تساعدنا. نعم. الحزب الوطني كان في مجموعه كبيره من رجال الاعمال اللي ممكن تشيل مصر من الازمه اللي احنا فيها. حضرتك تؤيد المصالحه مش كده؟ اكيد. يبقى انا كده خدت وجهه نظرك، وان حضرتك بتؤيد عندي ملحوظه صغيره تاني، بلاش نظام التخوين اللي بيننا دايما. يعني الدكتور اللي مع حضرتك بيقول في نظام حلو، في طاقه الوقود العضوي، ليه نقول لا ده وحش؟ لازم الطاقه ما انا لسه هسمع تعليق دكتور نادر رير الدين على مداخله استاذ هاني اللي كانت قبل الموجز. في مداخله اللي قالها المستمع الكريم استاذ هاني، بيقول طب ما في مخترع رفعت همام عمل الجاذبيه ممكن نولد بيها كهرباء، وقال ان الهند عملت كده ومشت العربيه 50 كيلو. تعليق حضرتك؟ مشت العربيه بسرعه 50 كيلو. ما زالت العربيات اللي بتسير بالكهرباء صعبه جدا في تطبيقاتها. اولا محتاجه بطاريه كبيره قوي لان الكهرباء مش بتتخزن. ثانيا اقصى سرعه ليها لغايه النهارده 50 كيلو، يعني تروح اسكندريه في 6-7 ساعات. فلازم انت متعود دلوقتي تمشي ما بين 90 و100. فطبعا دي هتبقى عوده الى الخلف. ثانيا انا بتكلم على ان احنا مش بنتكلم عن الكهرباء، انا بتكلم على الوقود السائل. ثانيا بتكلم على الوقود الحيوي. انا بشرح العالم بيعمل ايه عشان نعرف ان احنا اكلنا هيبقى في خطر، وبالتالي نبدا نجهز امننا الغذائي زي ما قلنا في حلقه امبارح، ونشوف ممكن نمشي مع الركاب العالمي ازاي في انتاج بدايل للبترول. الحاجه الاخيره ان عايز اقول له ان العلماء ما بياخدوش معلوماتهم من على النت. العلماء ياخدوا معلوماتهم من العلماء، من الكتب العلميه الموثقه، من منظمه الاغذيه والزراعه، من برنامج الاغذيه، من الكتب اللي مالفها علماء كبار. طب امريكا ليه ما خدتش بقصه الجاذبيه دي وبريطانيا؟ لا، موجود في السويد مثلا توليد الكهرباء من جوف الارض. انت عارف جوف الارض كل ما تنزل فيه حراره السويد شغاله جزء كبير جدا من الكهرباء من جوف الارض. انما برضو كل ده مثلا من ضمن الوقود الحيوي هو اتكلم عن الهيدروجين. الهيدروجين من ضمن منتجات الوقود الحيوي اللي احنا بنقول الهيدروجين الحيوي. الطاقه الهيدروجينيه دي بقى طاقه هائله زي القنبله الهيدروجينيه كده تمشي على. انا مش عايز ادخل في التخصص قوي عشان ابسط المسائل للساده المستمعين. احنا دلوقتي مصر تقدر تنتج وقود حيوي واحد على كام مليون فدان؟ على 2 مليون فدان في الواحات. وانا اتكلمت مع محافظ الوادي الجديد وهو هيبدا في 45,000 فدان دلوقتي على مياه الصرف الصحي. يبقى شوف بقى يعني اولا لسه هنجيب الميه منين؟ مياه الصرف الصحي. تخلصنا من مياه الصرف الصحي واضرارها بحاجتها، وطلعنا منها منتج اقتصادي جديد. بس ده في 45,000 بس. طيب. انا بتكلم على 2 مليون فدان. ما انا عارف. الجزء الثاني التكلفه بقى يا دكتور. ايوه هو ده. انا دلوقتي باخد لتر البنزين سعره الحقيقي مثلا 3-4 جنيه. انت هتقول لي انا هتكلف قد ايه عشان اخد لتر البنزين ده؟ وده السؤال اللي انت سالته للاستاذ هاني لما اتصل. اما قلت له طب الولايات المتحده والبرازيل والهند والصين ما خدوش بالكلام ده ليه وسابوا الوقود الحيوي طالما العمليه سهله كده ورخيصه؟ فهو ده مثلا بقول لحضرتك يعني مثلا تكاليف انتاج
الكميه من الايثانول تعادل برميل البترول من السكر في البرازيل ب $30. لا اديني بالراحه كده ونبسط. بالراحه اهو. برميل البترول لما طلع ب 110 مثلا دولار النهارده. كويس. البرازيل بتنتجه ب $30. الوقود الحيوي $30 في البرازيل من قصب السكر. يبقى انت بتتكلم في 25% تقريبا. دول الاتحاد الاوروبي تنتجه من البنجر ب $60. الولايات المتحده تنتجه من الذره ب $50. اذا هو ارخص من البنزين مباشره. كويس. ثانيا انه متجدد مش زي البترول. مفيش منظمه واحده اللي هي الاوبك متحكمه في السعر. التقلبات في اسعاره مش زي التقلبات في اسعار البترول. لا ما انا هزرع هنا في ارضي، انا ماليش دعوه بره. التقلبات ضعيفه. ده النهارده بقى سوق عالمي. البرازيل بتصدر لامريكا وبتصدر لكندا. بتصدروا بترول يعني بتصدروا ايثانول حيوي وبنزين. يعني البنزين الجديد، البنزين الحيوي. طيب هل ال 2 مليون فدان يغطوا احتياجاتنا ولا حضرتك؟ مليون. بص احنا اتكلمنا عن الجزء الاول اللي هو بديل للبنزين، ما كلمناش لسه على المصيبه اللي عندنا في مصر اللي هي السولار. انا عندي عجز كبير في السولار اكتر من عجز البنزين. نعم. السولار ده بيصنع من اي محاصيل زيتيه، من اول بقى تعد لي عباد الشمس، فول الصويا، زيت بذره القطن، زيت النخيل. وهي دي المشكله ان احنا بنستورد نص زيتنا زيت نخيل، بدا يتحول الى وقود حيوي عشان لازم نعمل محاصيل زيتيه اللي اتكلمنا عليها امبارح. وبعدين بدل لما العالم بدا يهاجم ويقول طب انتوا هتاخدوا اكل البشر كله وتحرقوه، فبدا يتدور على اشجار تطلع ثمار مليانه زيت. حاجه اسمها الجاتروفا مثلا، حاجه اسمها البونجاميا. كل دي بيبقى فيها 50% زيت. ياخدوا ده يحولوه. طب عفوا، النباتين اللي حضرتك قلت عليهم دول ممكن يتزرعوا في مصر؟ دول يجودوا جدا. ده انت عارف الشجرتين دول مثلا في المانيا لما اتزرعوا هناك يدي المحصول مره واحده. يعني ينزل ثمار كده زي ثمار الجوافه وتفتحها من جوه تلاقيها كلها بذر زي الرمان. البذر ده يتعصر نصه زيت. لما زرعناه في مصر وجربناه في مراكز البحوث الزراعيه وفي الجامعه ادانا اثمار 3 مرات عشان الجو الدافي بتاع مصر. يعني هو في المانيا عشان البروده اثمر مره واحده، عندنا اثمر 3 مرات. اذا بنتكلم على عائد اقتصادي قوي ومربح جدا. رخر تلاقي التقاوي بتاعتها بدات تغلى في العالم لان هو ده المستقبل. ال 2 مليون فدان لو زرعناهم يغطونا بنزين باللغه الدارجه يغطونا بنزين وسولار. نعم. يغطوا احتياجاتنا. مش هي الحكايه كلها ايه؟ انك لازم الاول نبدا عشان نشوف احنا والوقت ما خدناش. هقول لك على تجارب البلاد وتعرف ان احنا ازاي نقدر نستفيد من كل حاجه في مصر ونعمل ثروه كبيره. اتفضل. عايزين نعمل مصنع ينتج لنا البنزين الحيوي اللي هو الايثانول الحيوي ده، ومصنع تاني يدينا السولار الحيوي. شوف بقى مثلا عندك في تجربه في انجلترا، نص انتاج السولار الحيوي جاي منين؟ من زيت الآلية اللي في البيوت والمطاعم والفنادق اللي احنا بنرميه، اللي انت بترميه ويعمل لك مشكله لان انت النهارده الدنيا برد. يسد المجاري. فبيعمل ايه؟ بيلبد في المواسير. فما ملبد يبدا يسد وتلاقي طفح مجاري نشتكي منه. دي ثروه. نص انتاج السولار خدوها من الزيوت. بيدوا يسلموا كل بيت جيركن بعد ما تقلي وتخلصي عدد مرات الآلية اللي انت عايزاها. ادلقي الزيت المستعمل ده في الجيركن واحنا هنعدي كل شهر ناخده منك. ومع المطاعم شو بقى طبعا عندنا. لا وممكن ناخده بفلوس كحكومه. ما هو بالظبط، ما هو بيديله عائد عشان يحتفظ بيه. كويس. وبعدين كمان بدل ما تسد المجاري وتشتكي من طفحها يبقى كمان الدوله استفادت. وبعدين ده انا هاخده منك بجنيه وهبيعه ب6. يعني خلي بالك النهارده السولار الحيوي سعره في العالم كله السولار $1. اللتر بيتصدر $1. يعني هو ب 6 جنيه. احنا بنبيعه مدعم بجنيه، انما هو سعره العالمي الحقيقه 6 جنيه. يعني في اغلب دول العالم. فشوف بقى لما وبعدين المطاعم، شوف عندك مطاعم الفول والطعميه اللي قد ايه. الفنادق مش كل دي بتقلي بطاطس وبتقلي اكل كتير عشان تقدمه. احنا بنستهلك حوالي 2.5 مليون طن زيت في السنه. انا لو خدت منهم مليون بس، مليون طن زيت مستعمل، مليون طن يعني لما تضرب في 1000 يبقى بتكلم على مليار لتر سولار. في 1000 ايه عفوا؟ ما هو المليون الطن 1000 لتر. 1000 فلما اخد مليون طن يبقى انا خدت مليار لتر سولار. مليار لتر سولار. 1000 مليون لتر سولار. ده يغطينا ونصدر. ده يغطينا ونبدا نصدر. ده ايه بقى؟ من الزيوت المستعمله بس. واخد بالك؟ عندك بقى
المصانع بقى اللي هتحول لي ده تكلفتها عاليه؟ ابدا، ما احنا عملنا مصنع في السويس، مصنع وقود حيوي باستثمارات كوريه، وشغاله على الشجره اللي انا قلتها الجاتروفا، اللي هي زرعت حوالي 1000 فدان في الاقصر واسيوط وسوهاج على مياه الصرف الصحي. اشجار رخيصه جدا. المصنع ده شغال؟ شغال بس مصنع صغير، انا عايز اكبره بقى، لان احنا عايزين كام مصنع. لما نيجي نتكلم مثلا عن النهارده دوله زي ماليزيا ودوله زي اندونيسيا، كل واحد فيهم اصبح فيها ما يقرب من 50 مصنع ديزل حيوي اللي هو السولار يعني. فشوف بقى المصانع دي هتشغل ناس قد ايه. ده هتحل لنا مشاكل البطاله. طيب عايز بقى مثلا، احنا قلنا الايثانول اللي هو بديل للبنزين، البنزين الحيوي ده علشان نقربه شويه. شوف بقى المانيا مثلا عملت ايه. احنا قلنا اي حاجه فيها نشا واي حاجه فيها سكر. راحت المانيا قالت لك الفتات اللي بتترمي في الزباله بتاعه العيش والبيتزا يلموا فتات الخبز ده، لان انت عندك المكنه زي ما انت قلت الماسوره اللي بتاخد نشا تطلع لك بترول من الناحيه الثانيه. ما يفرقش بقى معانا النشا ده جاي من الذره، جاي من العيش، جاي نشا وخلاص، نشا او سكر. حولوا مخلفات الخبز اللي بتترمي في الزباله بقت بنزين. ادي حاجه. امريكا مثلا جت السنه اللي فاتت عندها وفره كبير جدا، حوالي 20% من انتاجها من البطيخ. البطيخ ده من طعمه مسكر، في نسبه سكر عاليه، عشان كده الناس بتقبل عليه، مرطب ومليان رطوبه وسكر. طب انتوا بدل ما ناكل بطيخ، بدل ما بيترمي البطيخ اللي هو ايه بقى، القشر ولا البطيخ؟ لا، البطيخه نفسها. انت دلوقتي انتجوا يعني عندهم انتاج زياده يغطي السوق، وبعدين في 20% زياده هيتعدم. فراحوا بدل ما يتعدم يلا ابعتوا على مصنع البنزين الحيوي يطلعوا منه السكر بتاع البطيخ ومنه بقى بنزين حيوي. يعني شوف، اذا انا تكلفه المصنع قد ايه يعني دراسات الجدوى؟ كل ده بنتكلم على يعني الدراسات، سواء مصنع وقود حيوي اللي يطلع سولار او يطلع بنزين بيتراوح ما بين 60 الى 100 الف دولار، يعني قول مليون جنيه مصري ولا حاجه. بس شوف بقى العائد ده، انت بتستغل كل حاجه. زيت الآلية بتستغله عشان تطلع منه سولار اللي عامل لنا طوابير وازمه في الشوارع، وبعدين بيطلع بسرعه. عفوا جدا دكتور نادر، يعني احنا عملنا المصنع النهارده، انت عايزنا نزرع الدوره الزراعيه للمحاصيل دي تاخد وقت قد ايه؟ انت عندك الجاتروفا والبنجاميا دول بيبدا بيثمر بعد السنه الاولى. يعني انا بتكلم بيصل الى قمه انتاجته ما بين السنه الثالثه والخامسه. قمه الانتاج بقى، لان الانتاج بيزيد سنه ورا سنه، الشجره بتبقى قويه ويافعه. فعندك هتستفيد من مخلفات زيت الطعام. عندك حاجه تانية احنا بنهملها بس عشان نشوف ازاي لما نتواصل للعالم يصب في مصلحه بلدنا. المخلفات بتاعت مصانع الاسماك، يعني دايما بطن السمكه فيها دهن. انت حتى لو جبت السمكه البوري ورحت اسكندريه يقول لك سمكه سمينه، بص الدهون اللي بطنها قد ايه. كل دي بتترمي في مصانع تعذيب الاسماك. والمسالخ بتاعه ذبح الحيوانات لما بتيجي تنزل اللحمه الحمراء دي، البقر والجاموس مليان دهون في بطنه. كل ده بيترمي ويسد لك مواسير ومجاري وزباله وريحه. ده الشحوم دي الحيوانيه ومخلفات مصانع تعليب الاسماك. ناخد الدهن ده لما نسيحه يبقى زيت، والزيت يبقى ديزل حيوي، يبقى سولار. يعني انت عارف السولار ده عباره عن ايه؟ 80% زيت و20% سبيرتو، كحول، يعني كحول مصايل. طيب. فبيتضربوا مع بعض في الخلاط، ده اي واحد يقدر يعملهم في البيت. خلينا اتوقف بس، لازم اطلع فاصل وعندي مستمع وعندي عدد من الرسائل. نعمل ايه الاول؟ عمرو قول تليفون، هات التليفون بس ما يزيدش عن نص دقيقه. استاذ كمال اتفضل. جمال يا فندم مع حضرتك. استاذ جمال اتفضل حضرتك. انا هلخص اللي انا عايزه في نقطتين. الاولى، حضرتك انت عارف كويس جدا ان كل حد اتقدم لرئاسه الجمهوريه كان مشروعه ناجح جدا والناس دي كلها بتحب مصر. ليه ما نبصش للمشروع مثلا بتاع السيد حمدين صباح؟ ليه بناخد، مع احترامي لضيفك الكريم، بيقول مشاريع جميله جدا لكن محتاجه ان احنا نوعي الشعب ازاي يعملها. طب ما ناخد المشروع الكبير اللي ممكن يعمل حاجه كبيره قوي، وبعدين بعد كده نبتدي ناخد المشاريع الصغيره. دي نقطه. النقطه الثانيه عشان وقت حضرتك، موضوع المزلقانات. حضرتك كل مره بنقف على اسباب الحادث وما بنعملش حاجه ابدا. لو حضرتك اخترت اي شركه من الشركات اللي بتقدم مشاريع بتقوم مثلا بعمل مشروع لمدرسه بتوضبها، ممكن نفس الشركات دي تقوم بعمل مزلقان مطابق لكل المواصفات الصحيحه. قبليه ب 200 متر مزلقان بتاع دوت مطب، وبعديه مطب، والمزلقان كله هيتكلف كام؟ 450 نص مليون جنيه بس هيعمل مزلقان كويس جدا
يمنع هي الحوادث. بس حادثه امبارح ما كانتش مزلقان، كانت أنا بقول مثلاً انقلاب حضرتك اخر عربيتين يعني. تمام. حضرتك دلوقتي بالنسبه للضحايا، لو فرضا لا قدر الله يعني العربيه دي ال 200 مصاب دول كانوا وفيات، هندفع مبالغ كبيره. طب ما احنا نخصص المبالغ ديت لصيانه يبقى الصيانه وتطوير المزلقانات دي ملخص النقطه الثانيه اللي حضرتك طرحتها. والنقطه الاولى ان احنا نستفيد ببرامج مرشح الرئاسه. يعني انا بعرض لحضرتك على الهواء واتمنى ان ده يلقى القبول. عندي عدد من الرسائل بسرعه. ايه يا عم خير الكلام الحلو بتاع ضيفك دكتور نادر نور الدين ده السادات عبد النعيم، بس بيقول لك عايزين نطبقه بقى. عايزين نطبقه ده عند بقى مؤسسه الرئاسه والحكومه. ربنا يجعل كلامكم في ميزان حسناتكم. الله يخليك يا سيدي. انا ما هنتش عليك تقول رسالتي ده كله علشان انت قلت اني سواق على باب الله. يا عم العفو، انا كل الرسائل والله بقراها وبسرعه علشان ما حدش يزعل. سعيد خاطر بيقول لي الفكهانيه سرقوا ميدان المطريه، سرقوا كهرباء الجامع، حرام كده. هل الوقود الحيوي يعمل بنفس كفاءة الوقود العادي؟ واعلى، ده في الديزل الحيوي اعلى من كفاءة الوقود البترولي. والبنزين الحيوي على فكرة الاوكتين بتاعه يبدأ من 95، يعني شوف بنزين 95 ده اغلى بنزين. البنزين الحيوي ده الايثانول الحيوي يبدأ من 95 الى 97 اوكتين، وسعره اقتصادي جدا زي ما قلت لك $30 للبرميل. ده انا اكتر من كده، انا عايز اقول لك كمية البطاطس اللي بتفيد في السوق الخضار وبتترمي، البطاطس والبطاطا دي كلها، لما النهارده الفلاح يبيع بربع جنيه ويعرف ان في مصنع وقود هياخد منه بجنيه، ايه بقى الثمار البايظه المتخلفه هيبيع اللي بتاع، هتبص تلاقي كمان يبقى هيبيع الجزء بتاع المستهلك ويدي مخلفات البطاطس والبطاطا اللي كل يوم بتترمي في الزباله في اسواق الخضار بعد نهايه اليوم، كل دي هحولها الى وقود حيوي بسعر رخيص يستفيد منها، بدل ما كل يوم نرفع سعر البنزين ويعمل لنا قلاقل. هطلع بس دكتور نادر اخر فاصل وارجع تاني، وانا متضايق من الفاصل زي حضراتكم، بس ده النظام. يلا كلام زي الفل وزي العسل، بس امتى الدولة هتبدأ التنفيذ؟ يا رب يا كريم النجاح ليكم، اتمنى ده. احنا ده دورنا في الاعلام ان احنا نفتح القضايا دي. وفي رسالة جات لي بتقول لي هو انت ليه ما فتحتش تفاصيل موضوع شركة المحمول اللي عملت ضحكت على الناس بالجوائز دي والكلام ده 30,000 جنيه. ما انا قلتها اول امبارح وحضراتكم بعتوا، بس طلعنا لاذاعه خارجيه فما قدرتش اقرا كل الرسائل، بس قلتها. اصل هو بيقول لي طب الشركه دي هتجيب لك بقى اعلانات ولا عشان اعلانات الشركه؟ لا يا سيدي، انا البرنامج كله ما فيهوش الا اعلان واحد بتاع البنك الراعي، وموقف كل الاعلانات علشان اخد تليفونات حضراتكم ورسائل. هرجع لضيفي في الاستوديو واخر فقره في اخر الدقائق الاخيره بقى قبل ما نوصل للماراثون. يعني عايز اقول ان انا لو انتجت السولار الحيوي من مخلفات زيوت الآلية ومن الدهون اللي في السلخانات بتاع ذبح المواشي ومن مخلفات مصانع تعليب الاسماك او تنظيف الاسماك، وكل ده خدناه بكلام فاضي، ودول العالم مستعده تتعاقد معانا الى 10 سنين جايه، لان كل دول اوروبا وكل الغرب يتعاقدوا معانا يستوردوا ده، يستوردوا اي كميه تفيد مننا، لان هم خدوا قرار خلاص ان المستقبل للطاقه النظيفه، ما عادوش يستوردوا منتجات تلوث البيئه تاني زي البترول او البنزين او السولار. انما طول ما في عندك حاجه حيوي مش هتلوث البيئه، يبقى انا بنظف الهواء في القاهره، بستخدم مواد مهمشه جدا، زيوت آلية ودهون وشحوم، وبزرع شويه. طب خلينا اقطع لان في رساله مهمه اعتقد هتبقى معبره عن تساؤل ناس كتيره. هل العربيات هتحتاج تعديل مع الوقود الحيوي، تعديل موتور ليها؟ شوف في اوروبا عملوا 20% ايثانول و80 بنزين دون اي تعديل. عفوا يعني انا هقف في محطه البنزين، ايوه الراجل هيبقى عنده لا هي مكنه واحده جايه لك مخلوطه في المصنع، مخلوط في المصنع، فهو مكتوب عليه 80-20. بس البرازيل بقى عملته 50-50 والدنيا ماشيه بتكاليف ايه بقى؟ بتكاليف اقل من $100. يعني عملوا تحويله في الموتور او ماده بيضيفها للموتور ب $100، يعني 500 جنيه مصري. تقدر لو عايز تمشي، عندي خبر مفرح بقى ب 680 النهارده، لو عايز تمشي بالايثانول بس. اصل خلي بالك الايثانول الحيوي ده كل حياتنا، زي ما قلت لك المصانع بتاعت العطور كلها في الخارج، مصانع الخمور، ما كل دي كحوليات، فليه استخدامات عديده جدا. بس احنا بقول لك السنه دي احنا مصدرين 27 مليون لتر ايثانول، احنا من مصنع قصب السكر، بمصانع القصب اللي عندنا. اذا احنا بنتكلم عن خير كتير قوي. يعني فاقد العيش هحوله ايثانول، فاقد البطاطس والبطاطا هحوله ايثانول، مخلفات السلخانات، تعليب الاسماك، زيوت الآلية،
وبعدين الاشجار اللي هنزرعها ده كله والتعاقدات الجديده، مش عايز اقول لك دي ممكن تخلق اكتر من 5 مليون فرصه عمل. ويا سلام بقى لو عملنا جنبيها في الوادي الجديد الطاقه الشمسيه، يبقى بتولد كهرباء وعندك وقود سائل، يبقى انت ملكت كل، يعني اصبحت بير الطاقه بتاع العالم. بس لو القرار السياسي اتخذ النهارده ابداوا فورا، نبدا نشغل مصانعنا وزراعاتنا ونبدا نحصل على وقود حيوي كمواطنين امتى؟ إذا التقنية دي دخلت، يعني أنا من يعني حطيت الكلام ده على الورق عشان يصل إلى المسؤولين. مصنع الديزل الحيوي يقدر يشتغل وينتج في عدة شهور، لأن كل دي مصانع زي ما بقول لحضرتك عبارة عن زيت زائد كحول ويتضرب في الخلاط يبقى سولار. بس هو ده كل الحكايه. ده في بعض العربيات تشتغل بالزيت بس، فالعمليه سهله جدا وغير مكلفه وانتاجها عالي جدا سواء من البنزين او من السولار، وهيكون لينا مستقبل فيه ان شاء الله. العالم الجليل والخبير الزراعي الدكتور نادر نور الدين، انا بشكر حضرتك على كرمك معانا في ال3 ايام دول، ونتمنى يعني ان حضرتك ما تحرمناش من علمك وتتواصل معنا. اتمنى من مصر ان شاء الله. انا عايز اقول ان النهارده اثيوبيا، تنزانيا، اوغندا، كينيا بتنتج وقود حيوي. طب يبقى احنا لسه هنتاخر. وهفكركم بالخبر بتاع اول الحلقه، وزاره الاسكان ستعلن خلال 3 ايام عن طرح 250 الف وحده سكنيه لكل المواطنين. هتحط الشروط والضوابط. المقدمه هتبدا يعني المقدمه هي 5000 جنيه، وفي احتمال كبير انهم يخفضوها يخلوها 2000 جنيه. بشكر حضراتكم، التفاصيل هتلاقوها على صفحه البرنامج مصر في ساعه. شكرا عمرو على الميكسر، نبيل مصطفى اخراج، كان معكم محمد علي خير. السلام عليكم ورحمه الله.